تحياتي، يسعد مساكم. عندك رأي اطرحه، عندك فكرة اطرحها، شايف شيء سلبي انتقده، بس انه غيرك ينتقد وانت ترجع تصادر له رأيه فهيدي مشكلة كبيرة. او انك ترشقه باتهامات معينة وتقعد تهاجمه لصاحب الرأي اللي خالف رأيك كمان مشكلة، لانه ما بس انت رأيك، في آلاف الآراء، في ناس كتيرة، كل شخص عنده رأي وعنده قناعات، وكل شخص بيشكل قناعته حسب ثقافته وعاداته وتقاليده والخلفية الاجتماعية تبعه. فأنت شايف حالك صاحب قناعة هي الصح، غيرك شايفك غلط، فلازم يكون في وجهات نظر متقاربة دائما. الرأي دائما إذا كان معلب، يعني أنت إذا كان عندك ثقافة أو أي شخص، كنت أنا أو غيري معلبة، يعني أنا ممكن يكون عندي يعني أي شخص أنا غيري ثقافة معلبة وما منتبه على حالك، فلازم تخرج خارج هي العلبة، تطلع خارج هيدي العلبة، تخرج من هالدائرة، من هالمحيط الضيق، وتنطلق لبرا لتتعرف على ثقافات الآخرين وتفهم مين هن وشو هن. لأنه أنت إذا ضليت متمترس ضمن هيدي العلبة، ضمن هيدي الدائرة الضيقة، لا يمكن تتعرف عليهم، لا يمكن تتعرف على ثقافاتهم، تفهم شو هن، تفهم شو العقل الآخر. حبيت أحكي هالكلمتين بالمختصر، ويسعد مساكم.